غادي ناخد une source alternative sinusoïdale. نفس الحاجه اللي درنا pour les propriétés ديال le courant alternatif sinusoïdal. Définina ce qu'on appelle la période T. شنو قلنا بالنسبه لا période قلنا en seconde. وشنو هو المده الزمنيه اللازمه للقيام بدوره كامله، ولا هي الحاجه اللي كتعاود، الحاجه المينيموم اللي كتعاود، يعني هذه كتبقى تعاود en fonction du temps. وديفينينا ce qu'on appelle la fréquence f اللي قلنا هي 1 sur t، وهي شنو قلنا لا ديفينيسيون ديالها هي لو نومبر دو فوا في 1 سكوند، شحال تعاودت هاد لو سينيال، شحال تعاود من مره في 1 سكوند. وديفينينا ce qu'on appelle les valeurs max. V هي la valeur كتسمى la tension de pic plus Vp moins Vp. وديفينينا la tension هذه quelle tension pic to pic. bien sûr la tension pic to pic شحال كتساوي pic to pic يعني من الماكس plus max le moins max. هذه la valeur pic هي la valeur maximale اللي لو سينيال ديالي يقد يوصل لها، وموان في بي هي لا فالور مينيمال اللي لو سينيال ديالي يقد يوصل لها. لا فالور بيك تو بيك شنو كتساوي؟ كتساوي تو سامبلومون 2 فوا في بي، 2 فوا في بي. هذه لا فالور بيك تو بيك. ار ام اس في ار ام اس شنو هي لا فالور افيكاس. لا فالور افيكاس سوفون كتكون صغيره على لا فالور ماكس اللي كتقيس ليه بلو فولتمتر. فهمتوا؟ الا درت 1 فولتمتر بالنسبه لهنا مثلا جيت درت 1 فولتمتر، شنو غادي يقيس لي؟ غادي يقيس لي لا طونسيون في ار ام اس. هنا غادي ناخذوا باش نفهموا هذه المساله. باغ اكزومبل هاد الار ام اس ولا في ماكس فين غادي نحتاجوه؟ شوفوا معايا، غادي ناخذ واحد لا سورس التيرناتيف فيها 10 فولت ار ام اس 50 هرتز ليتها مع واحد لا ريزيستانس. باغ اكزومبل خرجت لي هادي لابيل دو كورون عطاني 5 امبير. بيان سور هادي ار ام اس سي لا فالور افيكاس، حسبتها شفتها بلاباراي لومبيرمتر. مثلا هاد لا ريزيستانس كونسومات لا بويسونس ديال 50 واط، وعطات واحد لا طومبيراتور جو سي با مثلا اون طومبيراتور اكس، اون طومبيراتور اكس. جيت خديت اون سورس كونتينو ودرت لا ميم ريزيستانس، وخديت هاد لا سورس كونتينو اللي عندها ان سونس، خديت شحال؟ خديت 10 فولت. pour la même résistance R لقيت لا كونسوماسيون 50 واط، ولقيت X بالنسبه لا طومبيراتور، اون طومبيراتور يعني ليفي باغ افي جول. صافي هذاك ليفي باغ افي جول اللي كيتحول اون طومبيراتور اون شالور، بلوتو اون شالور ماشي اون طومبيراتور ولكن اون شالور، la chaleur de température X. ou pour le courant عطاني واحد لابيل ديال 5 امبير. دونك فهمتوا ليكيفالونس؟ هاد لا فالور ال ام اس لا فالور افيكاس هي نورمالمون سي اون فالور بحال لي كونتينيو، بحال لي كونتينيو شحال كيكونسومي لي. مي هنايا لا ديفيرونس سي راه كنعرفوها بلي ان لو كورون كيخرج غير منا. باغ كونطخ هنا الكورون كيخرج منا في لا بارتي بوزيتيف وكيرجع عاوتاني يخرج منا في لا بارتي نيجاتيف. واحد المصدر جهد كهربائي مثلا قالوا لكم عطاوكم واحد لو جينيراتور 12 فولت اسي، عطاوكم 12 فولت اسي. شنو كتعني 12 فولت اسي؟ 12 فولت هادي كاين فالور ماكس. لا كاين فالور سي لا فالور ار ام اس.
AC شنو كنقصدو بها alternatif. دونك انتبهوا معايا، الاشاره القصوى اللي تقدر توصل لها هاد لاتونسيون شحال؟ 12 فولت؟ لا، شحال؟ فوق 12 فولت. alternatif. Il faut faire très attention que هاد لا فالور سي لا فالور RMS. في لا ميزون، في المنازل ديالنا شنو عندنا؟ هنا او ماروك شنو عندنا؟ كتسمعوا ب 220 فولت. تري بيان، متفق معاك. 220 فولت شحال؟ 50 هرتز. يعني التيرناتيف ولا كونتينيو؟ اون فوا كتهضر على لا فريكونس يعني التيرناتيف، يعني اس ماشي داس. كنخدموا بالالتيرناتيف في المنازل ا لا ميزون كنخدموا 220 فولت 50 هرتز اس. 220 volts, c'est quelle valeur? La valeur max? Non. C'est la valeur efficace, RMS. C'est la valeur efficace. Pourquoi? Quelqu'un peut expliquer? Efficace. علاش la valeur efficace? حيت لو كان تجيب un voltmètre وتمشي لداك البريز وتبرونشي لو فولتمتر، شحال غادي تلقى؟ غادي تلقى ابوبري 220 فولت. وقلنا بلي ان لي زاباراي ديال دو ميزور ديال الالكتريسيتي كيعطيونا كيل فالور؟ لا فالور افيكاس. دونك سي سا لا فالور افيكاس، سي لو في ار ام اس. مي لا فالور ماكس غادي تكون سوبيريور على لا فالور افيكاس ولا انفيريور؟ غادي تكون تري بيان سوبيريور. وكاينه اون ريلاسيون كي كالكول هاد لا فالور ماكس، كيقول لك بلي ان لا فالور ماكس est égal racine de 2 fois la valeur RMS. هذه une relation بالنسبة لي كاينة. غادي تشوفوا la démonstration ديالها من بعد، ولكن la valeur max est égale racine de 2 fois la valeur RMS. Quelqu'un peut calculer هاد la valeur باش نشوفوا شحال كتساوي لنا la valeur max. دونك تعطيك à peu près 311 فولت. لاحظتوا؟ دونك لو سينيال ديالي لو كان تجيو تشوفوا lorsque je représente en fonction du temps la tension، هذه لاحظوا معايا هذه تعطيك 311 فولت. يعني ان الاشاره ديالي لا فالور ماكسيمال ديالها شحال؟ 311. لا فالور مينيمال ديالها موان 311. و لا فالور افيكاس يعني لا فالور الحقيقيه المستعمله هي لو 220 فولت. اتمنى ان يكون اعجبكم الفيديو. لا تبخلوا علينا بالتعليقات الايجابيه، الدعوات ديالكم. اتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، وواحد جيم بارطاج مع اصحابكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.